بغيتي تعاود اي مباراة ديال كاس العالم 2026 كنتي خدام ولا كنتي ما مساليش وما تفرجتيش في الماتش وبغيتي تعاودو، كاس العالم كامل محفوظ ومسجل، بخلاف ما تقدرش تلقاه في اليوتيوب، ما تقدرش تلقاه في الفيسبوك حيت ما كيتمش الحفظ ديالو على حسب حقوق الطبع والنشر. هذا الموقع اللي جبت لكم 2 ثواني، 2 ثواني بالزربه تدخل تتفرج، محفوظ ب les détails ديال les détails من الاول حتى الاخر، اي ماتش فابور. صراحة الاخوان كيعجبوني التعاليق ديالكم الزوينين، شكرا بزاف والله حفظكم بزاف ليا الاخوان. الطريقة ديال الاخوان راه غادي تطبق على كلشي. راه دابا غادي نخدم بالحاسوب، راه بحال غادي ندخلوا الدراري غير لجوجل، فهمتي؟ غادي تجي اخويا لجوجل ولا اي متصفح، ياك؟ غادي غتكتب FUT Replays، FUT Replays كما مكتوبة هنا، ياك؟ صافي غادي t'entrer، ياك؟ غادي تطلع لك هي هاد الاولى هادي، ها هي الاخوان FUT Replays هي هادي، كتكليكي عليها. المهم راه غادي نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. غير غتكليكي غتدخلك لهاد الواجهه، good، غادي تكتب حتى حاجه. المهم هانتوما كما كتشوفوا اخويا راه المباريات ديال كاس العالم كاملين مسجلين بلا داتات، بالتواريخ، بكلشي. هانتوما كما كتشوفوا كاع المباريات كاملين. تفرج ليا مع راساتك، اي واحد ما تفرجتي فيه هنا راه دير show more، غيطلعوا لك بزاف ديال المباريات اخرين عاوتاني، ياك؟ هذا هو الماتش ديال البارحة الاخوان اللي كانت تلعب ديال الارجنتين وانجلترا، هو هذا راه غير البارح. اليوم راه هانتوما كما كتشوفوا هنا 7 16 في شهر 7، هو تلعب 15 15، ها هو محطوط الاخوان. ها ديال فرنسا اللي كيقلب عليه الناس كامل وبنادم كامل، هو هذا ديال فرنسا واسبانيا اللي ردوا لينا القرار، الحمد لله، الله يحفظك اخي يمين يامال. المهم بلي ما تفرجش فيه وبغى يعاود يتفرج فيه ولا سميتو، هانتوما كما كتشوفوا شحال من views هنا، راه 119 198 198 الف. المهم راه كانت في نهار 14. صافي راه كتكليكي يا اخي، انت تكليكي بحال هكا. ثم كما كتشوفوا ها هي المباراة ساهله الاخوان مال. صافي ها انتم، ها الشوط الاول، ها هو الشوط الاول، ها هي كتبين لك part الشوط الاول، الشوط الثاني، ياك؟ ها هو الشوط الاول، كتكليكي هنا كتدخل هنا، هادو ابرز اللقطات، ها هي highlight، highlight ابرز اللقطات، خلينا نتفرج. المهم نشوفوا الشوط الاول، كليكي هنا في هاد اللعيبة هولندا معاك. هانتوما كما كتشوفوا. المهم بالنسبة نوريكم هاد الايقونات كل وحده وشنو هادي، باش كتكبر الصورة هنا، باش كتغير ال paramètres ديال ال qualité ديال سميتو هنا، باش الا بغيت تشاركوا مع شي واحد هنا الترجمة. صافي المهم الصوت راكم عارفين، التوقيت راه فيه 59. المهم هذا هو الماتش كما كتشوفوا، qualité زوينة، راه ما كاين لا اشهارات لا والو. هنا الشوط الثاني كتكليكي نيت على نفس القضية، راه كيتشارجا معاك وراه خفيفة الاخوان، حيت بنادم ما عليهش الضغط بزاف، حيت فاش تيكون شي حاجة live ولا سميتو يكون عليها الضغط تتكون ثقيلة. المهم الفيديو راه خفيف كما كتشوفوا، une fois كتكليكي راه كيتشارجا، واخا الويفي عندي شوية ثقيل. المهم نتوما تشوفوا qualité راه ناضيه. اما بالنسبة للناس اللي كيسولوني على فين كنتفرج في كاس العالم مباشرة live بدون اشهارات، بدون تقطع، بدون اشتراك، كلشي فابور مجانا، انا غادي نخلي لكم في الاخر ديال هذا الفيديو المنصة فين كنتفرج انا الاخوان. وكنشكر اي واحد كياخذ من وقته باش يدخل يدير لك شي commentaire زوين اللي يموتيفيك ولا يعطيك شي ملاحظة اللي تحسن من الفيديوهات. صراحة هاد الناس هادو شكرا بزاف ليكم، الله يحفظكم. كان معكم خوكم حمزة، ونشوفكم في فيديو جديد.